أهلا وسهلا فيكم وين ما كنتوا. مشوارنا اليوم بمحمية العرين بالبحرين. تفضلوا معنا. تفضل سكوت. بدك نجيب لك فنجان قهوة؟ نجيب فنجان قهوة، نسكافيه، كابتشينو، شاي. هون في كثير انواع من الماعز بس مو كاتبين اسمائهم عليهم. هون قسم الطوابيس بس بيسمونها فشريشة. هون بقول لك غزال دقدق. هاي شايف ورا غزال. هذا الديك الفلتان اللي قطع الشارع عشان يقولوا لماذا عبر الديك الشارع. هون وصلنا لقسم الحيوانات المفترسة، اسمه مجمع بتلكو الحيوانات المفترسة. خلينا نكتشف شو في جوا. هذا ملك الغابة حابسينه بين 4 حيطان. هون النمر الأبيض سمع اسمه ميقرب ميقرب يا لطيف. لا تنسوا الاعجاب بالمقطع والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، وبشوفكم ان شاء الله بفيديوهات قادمة، وتحياتي لكم.